واحد من احسن التمارين لما يتعلق الامر بضخامه وبناء عضلات الرجل، سكوات. اتمرن سكوات غلط وبدل ما تظبط جسمك ورجلك هتبوظ مفاصلك وركبتك وضهرك. بس بطمنك وبقول لك بعد الفيديو ده هتطلع بتتمرن سكوات باداء صحيح 100% في 4 خطوات مهمه جدا، ركز معايا فيهم. تيب 1، سيت اب، وهو الاستعداد. وضعك التشريحي هو اللي بيحدد وقفتك حتى من قبل ما تشيل البار. تعال نبدا بقدم الرجل. اختار الوضع الامثل والمريح ليك حسب الهيب بون بتاعك. خلي رجلي 7 ولا 11، بيرجع لاريحيه الجسم وكمان بيرجع للمسافه بين رجلك. كل ما كانت اوسع كل ما كانت رجلك بتاخد شكل في. بعد ما تحدد وضعيه قدم الرجل it's time to grab the bar. ادخل تحت البار وخلي البار تحت الابر باك، وحاول تتجنب عظمه الرقبه البارزه وما تحطش البار عليها عشان ما تاذيش رقبتك. خلي البار على الترابيس العليا لوضعيه اكتر راحه، وخلي مسكه ايدك ضيقه للبار من غير ما تحس بالم في الساعد ولا الكتف ولا الكوع. كل ما كانت المسكه ضيقه كل ما كان في وضعيه اكتر استابيليتي والابر باك مشدود. اول ما تشيل البار هترجع خطوتين لورا بثبات واستقرار. عاوزك تخلي قدم رجلك متصله بالارض كانك مكلبش فيها بصوابع رجلك الكبير وصوابع رجلك الصغير وكمان كعب رجلك. creating the whole body tension، يعني هنحاول نخلي الجسم كله مشدود. اهم خطوه هتحميك من الاصابه لا بانك تعمل للحوض حاجه اسمها tilting it back بدل ما تعمل له حاجه اسمها anterior pelvic tilt، بمعنى ان وسطك ده بيكون كانه عباره عن بوله فيها ميه، فانت لما بتعمل له anterior كانك بتوقع الميه. احنا عايزين نعمل له tilting it back علشان الميه ما تقعش. تعمل عصر العضلات رجلك الداخليه الانر ثايز وكمان الجلوديوس وكمان عضلات الكوادز. ما تخليش الكوع يبقى لورا بالشكل ده، عايزك تخلي الكوع لقدام تحت البار وتشد البار لتحت كانك بتحاول تتنيه او بتكسره. ده بيعمل اكتيفيشن للجسم من فوق. عايزك تاخد نفس عميق وكانك نازل تاخد غطس في ميه وتعمل بريس للكوع. 3 ديسنت، النزول. اسحب نفسك لتحت باستخدام عضلات رجلك الخلفيه مع عضلات الجلوتس، وخلي الركبه تفتح لبره مش لجوه على نفس اتجاه صوابع رجلك. خلي ظهرك من فوق مشدود وانت نازل، ومستوى نزولك حسب راحه جسمك. طب انزل لحد فين يا كوتش؟ في دراسه اتعملت سنه 2019 بتبين الدراسه ان هم عملوها على مجموعتين اتنين، مجموعه بتلعب هاف سكوات ومجموعه بتلعب ديب سكوات. وكانت المجموعه اللي بتلعب هاف سكوات كان عندها زياده في عضلات الكوادز اكتر من عضلات الجلوديوس والادكتورز. اما المجموعه اللي كانت بتلعب ديب سكوات فكان عندها زياده في عضلات الكوادز والجلوديوس والابدكتور. طب لو انت بتنزل وكعب رجلك بيطلع من على الارض او ظهرك بيميل لقدام او ظهرك بيعمل بات وينك، ودي الاخطاء والحاجات الكتير اللي بشوفها وبيقع فيها معظم، ده معناه ان انت لسه ما عندكش اللياقه والموبيليتي انك تنزل بالعمق ده. والسبب الاول هو الانكل موبيليتي، وفي الحاله دي تقدر تحط طرتين صغيرين تحت كعب رجلك. السبب الثاني هو ان عندك عضلات بطن ضعيفه والجلوديوس ضعيفه، فهنا هنبدا في تقويه عضلات الكور ماسلز والجلود. طبعا سمعت عن ركبتك ما تعديش عن قدم رجلك لان ده بيأذي ركبتك، والكلام ده مش صحيح. في دراسه بعنوان effective knee position of hip and knee بدات الدراسه ان هي تحط قطعه من الخشب قدام الركبه لمنع الركبه من ان هي تعدي صوابع الرجل، وبينت الدراسه ان كان في ضغط اقل على الركبه فعلا مقارنه بان الركبه تعدي صوابع الرجل، بس ده ادى بدوره الى ضغط كبير جدا على اسفل الظهر. وانت نازل ما تخليش الجاذبيه تشدك وتنزل بسرعه جدا كانك بتنزل من غير كنترول. دي من الاخطاء اللي الناس كتير بتقع فيها. حاول وانت نازل تعمل كنترول وتنزل واحده واحده وانت بتتمرن السكوات. ستيب 4، اسن. الخطا الاكثر شيوعا وانت بتطلع بظهرك وبيميل لقدام، ده بيحط ضغط كبير جدا على اللور باك، وعشان تتجنب ده هتخلي الصدر هيب يطلعوا مع بعض. عاوزك كانك بتدفع الارض برجليك. طلع نفسك وخد نفس عميق 360 وكرر، وبكده يبقى مبروك عليك السكوات باداء صحيح 100%. عايزك تبقى ذكي وما تخليش حد يضحك عليك ويقول لك لازم تعمل ده علشان ده افضل تمرين، ولازم تعمل سكوات علشان ده افضل تمرين. لكل شخص حجم وهيب بون مختلف وستراكشر مختلف جدا عن اي شخص تاني، ففي تمارين بيناسبك وفي تمارين ما تناسبكش. يعني ممكن السكوات ما يكونش مناسب شكل الجسم بتاعك ومش عارف تتأقلم عليه، ففي تمارين كتير جدا بتديك نفس اداء السكوات من غير ما تلعب سكوات وتصيب نفسك، وده اللي انا هقدمه الفيديوهات الجايه في تمارين الرجل. لو انت استفدت من الفيديو ده ما تنساش تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وتعمل لي لايك وفولو، مش خساره فيا.